يا ظلام السجن خيم، إننا نهوى الظلام، ليس بعد الليل إلا فجر مجد يتسامى. غسان النجار من مدينة حلب، مواليد عام 1938، مهندس ميكانيكي، ماجستير في الهندسة الميكانيكية، أمين سر نقابة المهندسين لعام 1980، معتقل سياسي لعدة مرات، أطول مدة عام 1980 لمدة 12 عاماً. مع انتفاضة النقابات العلمية لم توجه إلينا جميعاً أي تهمة، وإنما عبارة عن قرار من القيادة السياسية بعد اختلافنا وطلباتنا للحرية والديمقراطية. منذ عام 1979 كان الشعب السوري يغلي تماماً، يطالب بالحريات، وبدأت في ذلك العام ثورات شعبية تناولت مختلف أطياف الشعب السوري. وفي بداية عام 1980 كنا كنقابيين بدأنا نتحدى النظام ونطالب أيضا بما يطالب به الشعب، وخاصة في موضوع الحريات ومطالبة بالديمقراطية، وأهمها إلغاء الأحكام العرفية وغير ذلك. شكلنا اتحاد النقابات العلمية، تبنى هذه المطالب وأصدر بيان يطالب النظام بتمكين الشعب من السلطة. في تلك الحال ترشحت شخصيا في مدينة حلب، وحصلت على أعلى الأصوات في انتخابات النقابات العلمية، نقابة المهندسين في حلب، وسقطت قائمة النظام كلية. حافظ أسد بالذات تصدى للنقابات العلمية وألقى عدة خطب هاجم فيها النقابات العلمية واتهمنا بالهرطقة. عندئذ طالب نقابة المحامين بأن يعتذر حافظ الأسد عن هذا الاتهام. طلبنا الإفراج عن زملائنا في الدرجة الأولى، وحاول أن أفرج عن مجموعة كبيرة من زملائنا محاولة استمالة النقابات بالاكتفاء بهذه، لكننا نحن أصرينا على مطالبنا الأساسية بالنسبة لموضوع الحريات والديمقراطية وإلغاء الأحكام العرفية. عندئذ قام النظام واعتقلنا في تاريخ 31/3/1980. كان الشعب جدا يعني يطمح أن حافظ الأسد كان يجب أن يستقيل، لكنه هو كان في ذهنه شيء آخر، وبالتالي هو توغل في القمع واعتقل النقابات العلمية على ضوء ذلك. تعرض لنا أمن الدولة وأطلق عدة عيارات نارية وأصابع ديناميت على داخل النقابة. وفي المساء جاءتني مفرزة إلى المنزل وطلبت مني أن ألبي مطالب رئيس الأمن السياسي بالحضور إلى الأمن السياسي. أنا شخصيا عندئذ طلبت منه أن يدخل ويشرب كأسا من الليمون، عصير الليمون، وامتثل. أنا كان أهدف أن أتصل بزملائي في نقابة المهندسين، واتصلت بزملائي بنقابة المهندسين من الهاتف الثابت، وقلت لهم انتبهوا، أنا أول واحد أعتقل الآن وسأذهب إلى الأمن السياسي، إذا رغبتم أن تتصرفوا تصرف آخر فأنتم وشأنكم. عندئذ ذهبت برفقة وقابلني نديم عكاش، العقيد نديم عكاش رئيس الأمن السياسي، وكان يتكلم بكل لطف وهدوء ويقول أنا طلب مني أن تزوروننا فقط هذه الليلة نستضيفكم. فقط تلك الفترة
لكننا فوجئت أن غرفة الاعتقال كانت مليئة بعد ذلك بساعة بالمهندسين وبالمحامين. وفي اليوم التالي قال: نعتذر منكم، جاءنا الطلب أن تذهبوا إلى دمشق. كانت تنتظرنا 5 سيارات أسفل مركز الأمن السياسي، وكان معنا قيادات نقابة المهندسين وقيادة نقابة المحامين. الحقيقة كنا نحن مرتاحين البال، يعني لسنا قلقين جدا، لأننا نحن تصرفنا بمحض إرادتنا. وصلنا إلى هناك متعبين مرهقين إلى دمشق، ووضعونا أدخلونا إلى معتقل الشيخ حسن. مخفر الشيخ حسن هو يعتبر مخفر تحقيقي في بداية الاعتقالات، تحقيقي، وهو أيضا جزء من منظومة التعذيب للمعتقلين. كان يوجد فيه 36 زنزانة، ويوجد فيه غرفتين جماعيات، وكنا نسمع أصوات التعذيب، لكننا نحن لم نعذب كما عذب الآخرين. كانت الزنزانات فارغة لا يوجد فيها شيء، فنمنا على المصطبة. والساعة 11 بالليل جاءنا السجانون وأخرجونا ورشوا على كل البطانيات الماء وقذفوهم إلينا، وأملأوا الماء بالزنزانة وقالوا لنا ادخلوا. هي أول نقطة ربما كانت عملية قمع لرجال النقابات العلمية. هو الاعتقال حصل، لكن لم نكن إلى آخر لحظة نتوقع أن يعتقل مدة طويلة. طيب قدمونا لمحاكمة، قالوا ليس عليكم أي تهمة كي نقدمكم إلى أي محاكمة. استمرار اعتقال النقابات العلمية هو إذان لمرحلة أن النظام الأسدي سيستمر، هو مصمم على البقاء، وأنه مدعوم دوليا من أطراف خارجية. فلما علمنا أن النظام حل النقابات العلمية، علمنا أن النظام قد توغل واستأسد أكثر، ويحاول أن يبطش بكافة شرائح المجتمع من كافة الفئات المثقفة العليا. استجواب الشكلي فقط أول حضورنا إلى الشيخ حسن قالوا: ماذا كنت تفعل؟ ماذا كنت تعمل أي وقت اعتقالك؟ أصعب اللحظات اللي كنا نعيش بها وما نسمع أصوات المعذبين من الخارج. مثلا أحد المعذبين كان شخصية مشهورة في دمشق اسمه الشيخ عبد الودود يوسف، اعتقل وعذب كثيرا، هو من أصل فلسطيني، عذب كثيرا حتى أنه أخذ إلى مستشفى المواساة بحالة حرجة جدا. وفي تلك اللحظة أيضا أنا كان وضعي أيضا أعاني من آلام التهاب الزائدة الدودية، كان مات أمامي في المستشفى المواساة. ونحن في السجن، وخاصة في البداية في الزنزانات، الحقيقة بدأنا نشعر أن وجودنا في الزنزانة أفضل من وجودنا في غرف جماعية أخرى، لأن الزنزانة تعطي الإنسان حرية وانطلاقة لنفسه ولروحه أن يستشعر آفاق أخرى وهو في الزنزانة. في الزنزانة كانت نافذة صغيرة في مقابل مقبرة باب المصلى، هناك أكثر ما كنا نستروح النظر من هذه النافذة الصغيرة إلى القبور أمامنا. نسائنا وزوجاتنا الحقيقة كانوا على قدر المسؤولية،
كانوا لا يكتفوا فقط بزيارتنا، كانوا يتابعوا أوضاعنا وأوضاع المعتقلين الآخرين حتى عن طريق اتحاد المحامين العرب. زوجتي بالذات كانت تقوم بأكثر من طاقتها في تربية أولادها، كان لديها 4 أولاد وكلهم في المدارس، وبالتالي كانت تتابعهم بشكل حسيس، وهم مشغول بالهم عندنا أكثر من بالنا عليهم. الحقيقة أول زيارة جاءتني إلى مستشفى المواساة بعد أن جرى معي التهاب في المصران الأعور، بقيت عدة ساعات وأنا أصرخ من الزنزانة. بعد عدة ساعات أخذونا إلى مستشفى المواساة هناك وأجرت لي عملية. بعد العملية مباشرة زوجتي بلغ الخبر وذهبت إلى نقيب المهندسين وطلبته بالحاح بمقابلة زوجها. عندئذ اتصل بالأمن السياسي ومنحوا عائلتي زيارة إلى مستشفى المواساة. بعد خروجي من العملية كانت حضرت هي وأولادها وابنتها مع ابنتي الصغيرة كان عمرها 5 سنوات. عندئذ كانت الحقيقة هربت مني، نسيت أن أبوها بهذا الشكل لأنني تغيرت سواء من ناحية كثافة لحيتي وما إلى ذلك، فهي خافت مني ولم تحاول أن تقترب مني. عندئذ شعرت بالأسى والألم الشديد. في الواقع بعد فترة من السجن استطاع نقابة المحامين أن تؤمن موافقة على أن يأتي كاتب العدل إلى السجن، ونحاول بعد أن شعرنا أننا سنبقى مدة طويلة في السجن نعطي وكالات عامة إلى زوجاتنا. حضر الكاتب العدل إلى سجن الشيخ حسن، هناك حضرت زوجتي، جاء دوري وأعطيتها وكالة عامة، ومما قلت في الكلام تستطيع أن تخلع نفسها وتطلق نفسها وتتزوج من تشاء. عندئذ شعرت بكفة تضربني على وجهي وقالت: عيب عليك، لا تنتظر مني ذلك إلى قيد حتى آخر لحظة من حياتي، لن أتركك ولن أتخلى عنك. نعم. بعد فترة حوالي سنتين في مخفر الشيخ حسن، فجأة قالوا: ضبوا أغراضكم. جمعونا وأخذونا بالسيارة، وهناك فوجئنا أننا وضعونا في سجن القلعة. مكثنا في سجن القلعة حوالي 3 سنوات. بعد ذلك أيضا عملوا تدبير ومسرحية أيضا بدون أن يخبرونا إلى أي سجن سينقلوننا. أيضا ظننا أنه عملية إفراج، لكنه أيضا نقلونا إلى سجن عدرا. في الحقيقة بقينا في تلك الفترة في السجون أصبح لدينا حالة إدمان بمعنى أنني وباقي زملائي شعرنا أن قد لا نخرج أبدا. الواقع الذي كان يؤنسنا بالسجن هو ذكر الله عز وجل. الإنسان المعتقل دائما يلتجئ إلى الله مهما كان وضعه، إيمانه لكنه يزداد إيمانا وصلابة. كان يؤنسني أيضا أصوات بعض المساجد القريبة من باب المصلى في الشيخ حسن، وكانوا ينادون دائما ذكرا يا لطيف يا لطيف لمدة دائما بعد صلاة المغرب. هذا كان يؤنسنا. وأستذكر دائما مناظر المعتقلين القادمين من تدمر إلينا وهم في أوضاع مزرية جدا. هذا كان أيضا يشدني ويؤرقني كثيرا. لا شك هذا اعتقال خارج القانون. هذا
هو تحت مظلة أحكام العرفية. مظلة الأحكام العرفية، قانون الأحكام العرفية لا يسمح بالاعتقال العرفي سوى لمدة 3 سنوات فقط. عندئذ النظام يفرض عليه القانون أن يفرج عن المعتقل الذي لم يقدم إلى محاكمة، ونحن لم نقدم إلى محاكمة طيلة كل هذه السنوات. عندما حضر رئيس قسم التحقيق في الأمن السياسي قال له المحامون: نحن نعلم بالقانون، نحن الآن مضى علينا أكثر من 6 و7 و8 سنوات في هذا السجن، والقانون يفرض عليكم خلال مدة 3 سنوات أن تفرجوا عن المعتقل الذي لم يقدم ولم يتهم بشيء. أجابهم رئيس الأمن قسم التحقيق في الأمن السياسي قائلا لهم: هذا شيء أمر بسيط، هذا نخرجهم على الورق وندخلهم على الورق. فإذا هم كانوا يرتكبون يعني نوع من التزوير المرفوض قانونيا. فهم أكثر من 3 أو 4 مرات أفرجوا عنا على الورق ونحن ضمن السجن، ثم أدخلونا على الورق ونحن داخل السجن. هذا هو قانون الأحكام العرفية. الواقع كان لجان العفو الدولية، لجان المجتمع المدني في الخارج، كان لهم نصيب جدا في الضغط على الحكومة السورية بالنسبة للمعتقلين وخاصة بالنسبة للنقابيين. أنا شخصيا وضعت اسمي ضمن اللائحة الأولى، رقم عددي كنا حوالي 20 واحد، كان طالبة الأمنستي لجنة العفو الدولية كانت طالبت بأسمائنا شخصيا الإفراج عني. فحصل ضغط على نظام حافظ الأسد بالنسبة للمعتقلين، وقرر نظام حافظ الأسد أن يفرج عن عدد حوالي 2000 واحد. أنا تأخرت شوي كمان، أيضا أجوا معي بعد التحقيق حضر مسؤولين من القيادة العليا وقالوا لي: أنت ألست متندم على أنك بقيت كل هالفترة بالسجن وأنك طالبت بغير مطالب؟ قلت له: أنا لست نادم على شيء لأنني لم أرتكب شيئا، عندئذ تم الإفراج. قالوا: اخرج. كنت أظن أنني مرة ثانية سأعتقل مرة ثانية. خرجت من باب سجن الأمن السياسي، في مدخل دمشق هناك، لا أعرف إلى أين سأذهب. يعني ركبنا بسيارة واحدة وعدنا إلى حلب. نعم، لما خرجت من السجن عام 1992 عدت من دمشق، ثم بعد ذلك انتقلت إلى حلب، حيث بلغهم أنني على الطريق. انطلقت من باب المنزل، كان بيتنا في الطابق الأول، انطلقت من باب منزل ولم أدري، يعني كانت تقفز كل عدة درجات قفزة واحدة حتى أن ألقت بنفسها على ذراعي وعانقتني في تلك اللحظة. الواقع الإنسان عندما يخرج من السجن أصبح قطعة من الإنسان، قطعة من تاريخه ومن وجوده. يعني لا يستطيع أن ينسى ذكرياته في السجن في تلك اللحظة، وبالتالي شعرت أنا أخرج أن هناك لا يزال معذبين موجودين في السجون. أريد أن أقول أنا بمنتهى الشفافية أنني شخصيا لم أندم قط على أي موقف وقفته وأنا خارج السجن. إعلان دمشق اجتمع سرا في ضاحية قدسية عدد 175 أعضاء الهيئة العامة لإعلان دمشق من كل سوريا. انتخبوا الأمانة العامة، كنت أحد أعضاء الأمانة العامة. بعد أصدرنا بيان على ضوءه، هذا البيان أيضا أثار غضب النظام وأصدر قرار باعتقالنا. اعتقلت في حلب من قبل أمن الدولة، فرع أمن الدولة. هناك مباشرة أنا أعلنت الإضراب عن الطعام. كان عمري حوالي 73 عاما، ووضعي الصحي كان سيء. يومين وهددوني بالتعذيب. جاءت الأوامر بالإفراج عني بعد اعتقال عدة أيام فقط.
بعد بداية ثورات الربيع العربي شعرنا أن الوقت حان لأن سوريا أيضا يصلها هذا المد. بدأنا ننشر منشورات ونتكلم في بعض الأماكن، وأنا نشرت عدة مقالات في هذا الخصوص. أحد المقالات وهو المقال الذي طلبت فيه بالاعتصام أمام مجلس الشعب في دمشق وفي ساحة سعد الله الجابري في مدينة حلب، حددنا أنا ومجموعة، كنا مجموعة، وسجل اسمي أنا ممثل لانتفاضة السوريين في عام 2011. أخذت احتياطات كي لا أعتقل مرة أخرى، لكنهم ظلوا متابعيني بكل أمور حتى اعتقلت في منزل ابني الصغير يمان، وذلك في 5 شباط عام 2011. وأيضا أعلنت الإضراب عن الطعام، وهم رأسا أصدروا قرار بتسفيري إلى دمشق. سفري إلى دمشق كمان أيضا ضمن مفرزة أمنية شديدة إلى منطقة كفر سوسة، مركز فرع أمن الدولة هناك مكثت عدة ليالي مضرب عن الطعام. حاول رئيس فرع أمن الدولة في دمشق عميد قال لي أنني في العادة عندما أقابل معتقل أضع طماشة على عينيه، لكن أنا ما أريد أن أضع طماشة على عينيك. أنت الآن أمامي، الآن أنا بوعدك أني أساعدك إذا بتشرب هذا الكاس من الزورات، أساعدك. قلت له إذا كان حياتي مرهونة في أمور أن شعبي يحصل على انفراج في الحرية والديمقراطية، فأنا مصمم على أنني سأستمر بالإضراب عن الطعام حتى يحصل الشعب على مطالبه. وبعد يومين أيضا نقلت إلى القصر العدلي، حيث وجهت إلي 3 تهم في القصر العدلي. النائب العام، التهمة الأولى إضعاف الشعور القومي، التهمة الثانية وهو إثارة النعرات الطائفية، التهمة الثالثة الإساءة إلى دول عربية أخرى. هكذا كان هذه التهم، واستمريت مضرب عن الطعام فترة 15 يوم. بعد الإفراج عني من دمشق بعد تلك الفترة، خوفا من أن تكون وفاتي، لأنه تبين التحقيق أن هناك حصل لدي قصور كلوي، قرروا إفراج عني. لما أفرج عني ذهبت إلى حلب، ثم اندلعت الثورة. ثورة في حلب بدأت مظاهرات في البداية في بعض المساجد. في تلك الأوقات المخابرات كلها كانت تقمع المظاهرات داخل المساجد وقبل خروجها. قلت لهم إذن خلاص، هم يقمعون المظاهرات، أنا سألبس كفن وأخرج مهما كان السبب. وأعلنت هذا. عندئذ النظام أرسل إلي مفرزة إلى البيت، حاولوا أن يقتحموا المنزل. بعد انطلاق الثورة السورية وملاحقتي، شعرت أنهم يعني مصممون على اعتقالي. ذهبنا توارينا في دمشق. بعد هذه الملاحقة الطويلة شعرت أن الخروج أصبح أفضل لي. مجلس العسكرية المصري أن يطرد السفير السوري. وطالب مجلس الشعب المصري. والله دائما أنا في خلدي وأقول دائما لزوجتي استعدي، سننزل إلى حلب. هذه الأمل لا يزال موجود لدي.
على الرغم من كبر سني الآن بلغت سن 80، أنا أملي بالله كبير أنني سيحقق طلبي وأملي وأمنيتي أن أدخل إلى سوريا المحررة وحلب بالذات ولو ساعة من نهار.